بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين وصلى الله تعالى على النبي الكريم. نحن الآن في هذا المكان من الكتاب إلى نهاية المبحث وإلى آخر الموضوع، حيث نشخص الأمة التي تستطيع أن تتحمل ذلك العبء العظيم، والأمة التي تتقدم لقيادة الأمم، الأمة التي تستطيع أن تسعد البشرية، الأمة التي إذا تقدمت إلى سدة الحكم للعالم الإنساني وقيادة البشرية كلها، ففي ظلها الوارف يمكن أن يتخلص الإنسان من الأزمات والنكبات ومن المشاكل والمتاعب والمصائب التي تتجرع مرارتها البشرية منذ عهود وقرون طويلة. ففي هذا المطاف، في هذا المكان وآخر المطاف، نحن نشاهد ونعاين الخصائص التي لا بد منها لهذه الأمة التي تنهض، ونحن مع ذلك نبين المؤهلات اللازمة لهذه الأمة التي تقوم بهذه المسؤولية والمهمة العظمى. وكذلك نحن بهذا الباب وبهذا الفصل، الفصلين الأخيرين وخاصة الفصل الأخير، نحن نستنهض الأمة من جديد ونستغيث بالأمة الإسلامية بقوة من جديد، ونحن ندعو بلسان البشرية التعسة الشقية المنكوبة المسلمين أجمعين، وخاصة العرب المسلم. وفي الفصل الأول الذي مضى قبل قليل لهذا الباب، كان المصنف ينادي الأمة الإسلامية بأسرها، والعالم الإسلامي الشرقية والغربية، يعني العربية والعجمية من آسيا، وجميع البلدان الإسلامية يدعوها ويناديها لتبني هذه الرسالة التي يمكن بها نجاة البشرية كلها، والعودة إلى ما كان عليه السلف، والعودة إلى ما كان عليه تاريخنا القديم من القوة الإيمانية والنهضة الدينية والقيادة الرشيدة للإنسانية كلها، فبها الخير والنجاة للأمة الإسلامية، وبها النجاة للإنسانية جمعاء قبل كل شيء. وفي هذا الفصل الأخير يأتي المصنف إلى الأمة العربية تحديدا، الأمة التي احتضنت رسالة الإسلام أول احتضان، الأمة التي اختيرت لمبعث روح الإسلام للإنسانية كلها، الأرض التي كانت منطلقة لرسالة الإسلام ولرسالة إسعاد البشرية إلى العالم البشري كله، وهذه الأمة التي اختيرت من الله سبحانه وتعالى لتبليغ رسالة الله سبحانه وتعالى إلى الإنسانية كلها ولإسعاد الإنسانية بنظام الله سبحانه وتعالى على أرض الله. فخطاب هذه الأمة على وجه الخصوص وعلى وجه التحديد من واجبات المسلم اعتمادا على هذه الأمة العربية النابضة التي انطلقت منها أشعة الإيمان ونور الحق. زعامة العالم العربي، الأمة العربية على وجه الخصوص منادات نناديها ونخاطبها وندعوها ونخصص الكلام والنداء لها، لأنها موئل الإنسانية، موئل المسلمين ثم موئل الإنسانية. فأولا كان الكلام حول أهمية العالم العربي، العالم العربي بما فيه جزيرة العرب والشام والعراق ومصر واليمن
والبلدان العربية الكبرى التي تسمى بلدانا عربية، فهذا العالم العربي من بين العالم الإسلامي له خصوصية زائدة ومزايا مميزة وخصائص مفوقة لا بد من النظر إليها من نظر الإنسان الأوروبي ومن نظر الإنسان المسلم، حتى ننادي الأمة العربية بأصل رسالتها. وإذا كنا نتكلم عن العالم العربي من ناحية أهميته استراتيجية، جغرافية، اقتصادية، موقعا أرضيا، وخصائص طبيعية، ومميزات اقتصادية، فإذا كنا ننظر إلى العالم العربي من هذه النظرة فنرى أن هذه الأرض تحتضن منابع الثروة، الذهب الأسود على وجه بليغ وعلى وجه واسع وعميق وكبير. وكذلك الذهب الأسود والإنتاج الصناعي قائم على هذه الثروة الهائلة العظيمة التي توجد في البلدان العربية، الذي هو دم الجسم الصناعي والحرب اليوم. وكذلك العالم العربي قلب العالم الإسلامي. العالم الإسلامي بمعناه الواسع من البلدان الآسيوية الشرقية والغربية وغير العربية. فمن هذه النظرة العامة للعالم الإسلامي نرى أهمية العالم العربي من بين العالم الإسلامي. لماذا؟ لأن روح المسلمين أجمعين منوطة بقبلتهم وقبلتهم في العالم العربي، وبأمة منبعثة برسالة الإسلام أولا بعاث وهي الأمة العربية. فالحب والولاء للمسلمين بالعالم العربي. وكذلك من باب النظرة السياسية والجغرافية أو الأحوال والأوضاع السياسية والأوضاع العالمية، نحن نقول كما كان المصنف يحدث والمصنف يخرص أن العالم العربي قد يكون ميدان الحرب العالمية الثالثة. الحربان الكونيتان مضتا، وبقيت الحرب العالمية والكونية الثالثة كما يتخرصها المفكرون الأوروبيون والآسيويون. ويقول المصنف إن الخطر الكبير للعالم العربي بأن يكون أرض الحرب العالمية الثالثة. الخطر الكبير. ولعل المصنف ما كان يراه خطرا لعله يحدث اليوم، ونحن نراه أكثر خطرا وأكبر خطرا في يومنا هذا إذا كنا نرى إلى المستقبل. أنت ترى الأوضاع السياسية والأوضاع الاقتصادية كم هي على خطر في العالم العربي، وكم أنظار العالم الغربي محدقة إلى العالم العربي. ما هي أحوال وأوضاع الشرق الأوسط؟ كيف الاشتباكات الطائفية والحروب الداخلية في الأمة الإسلامية العربية طاحنة ضروسا موجودة في هذه البلدان، وكيف تلعب الدول الأوروبية وراءها. الأمر لم يبق على خفاء عند من له إلمام بالواقع وبالأخبار العالمية. وكذلك أنت ترى أن هذه الأرض فيها آبار البترول بكثرة كاثرة. ومن منظور ديني إذا أنت ترى فإن العرب أو العالم العربي هو مرجع المسلمين أجمعين، بحيث يذهبون إلى الحجاز لأداء فريضة الحج، حيث يكون هناك المؤتمر العالمي السنوي للمسلمين، ويجتمع مئات الآلاف من الناس، ملايين من الناس سنويا
في هذه الأرض العظيمة. ونتيجة لهذه الأوضاع التي يقع بسببها تنافس للقيادات في العالم العربي، نرى ردة الفعل من الشعب العربي، حيث ترسخ شعور عميق بالقومية العربية، وتغنى الشعب العربي والشباب العرب بالوطن العربي وبالمجد العربي بدل المجد الإسلامي العام. وبعد ذلك يأتي المصنف إلى النظرة التي ينظر بها المسلم إلى العالم العربي. هذه النظرة سياسية، نظرة اقتصادية، جغرافية، استراتيجية، واقعية، كما ينظر إليها كل إنسان عادي من الغرب إلى الشرق، ويرى هذه الخصائص للعالم العربي. لكن ما هي نظرة المسلم؟ كيف يرى المسلم إلى الأمة العربية؟ كيف ينظر المسلم إلى بلدان العرب؟ ما هي الروح التي يحملها المسلم في كل بقعة من بقاع الأرض نحو العالم العربي؟ المسلم يرى إلى العالم العربي بأنه الوطن الأصلي له، بأنه الوطن الروحي للمسلم، لأنه مهد الإسلام ومشرق نوره. الإسلام أشرق من هذه البقعة الأرضية، وهذا هو مرجع ومركز للإنسانية ولرسالة الإسلام إلى البشرية كلها. والمسلم يعتقد اعتقادا جازما أن سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم هو روح العالم العربي، لا بترول، لا الثروة الهائلة، ولا الموقع الجغرافي، ولا المراكز الاقتصادية، ولا أنظار الأوروبا الاقتصادية والمالية فيها، بل إن المسلم يعتقد أن روح العالم العربي إنما هو محمد صلى الله عليه وسلم، وأساسه وعنوانه. لا وجود للعالم العربي بموقعه الجغرافي والاستراتيجي والاقتصادي، بل إن وجوده قائم على أساس روح محمد صلى الله عليه وسلم. والنبي محمد صلى الله عليه وسلم هو الذي أبرز العالم العربي إلى الوجود، وإلا لم يكن العالم العربي في ميزان ما من موازين العالم الإنساني. كانت الأمة العربية تتسكع في الظلمات والضلالات والجهالات، ولم يكن لها وجود أو ذكر في عالم الإنسان المتمدن، وفي الحواضر المتمدنة الراقية، وفي الإمبراطوريات الكبرى لا اعتبار لها ولا نظر إليها ولا اهتمام بها ولا عناية بها ولا مكانة لها، بل إنها كانت أمة تعسة شقية منكوبة ومتسكعة في جهالتها وجهلائها، في ضلالاتها وفي قبائلها المتناحرة المتخالفة المتعادية. كيف كانت الأمة العربية؟ انظر إلى سوريا، انظر إلى العراق، انظر إلى مصر، كيف كانت مستعمرات للإمبراطورية الرومية والإمبراطورية الفارسية، كم كانت مضطهدة منكوبة. وهذه الأمم الغربية والأمم الفارسية تمتص دماء هذه البلدان العربية العظيمة المنتجة. كيف كانت أوضاعها؟ من الذي أخرجها من هذه الأوضاع؟ لما هبت نفحة من نفحات الإسلام التي جاء بها محمد صلى الله عليه وسلم، أدرك هذا العالم العربي هذا الوجود الذي عليه اليوم، بينما كان ضائعا متهالكا متنافيا فيما لا عبرة له به، حتى صارت هذه الأمة العربية برسالة الإسلام سفيرة الإسلام إلى الإنسان كله، سفيرة الإسلام إلى الإنسانية جمعاء.
وكان النبي محمد صلى الله عليه وسلم غوثا للأمم، غيثا للعالم، والأمة العربية بتبني هذه المهمة التي نيطت بكواهله من النبي محمد صلى الله عليه وسلم. هذه الأمة أصبحت أمة متفوقة متميزة راقية فاتحة، فتحت البلدان والعمران، فتحت المدن الكبرى، ودخلت فيها بعز عزيز وذل ذليل. صارت العراق عراقا، ومصر مصرا، والشام شاما، بسبب فضل الإسلام. لولا محمد العربي صلى الله عليه وسلم، ولولا رسالته، ولولا ملته، لما كانت سوريا، ولما كانت عراق، ولما كانت مصر، ولما كانت جزيرة العرب الموقع الذي نحن نراه اليوم بما فيه من القوات وبما فيه من العظمة. إنما هو فضل من فضل محمد، إنما هو نعمة من نعم محمد، إنما هي فضل عظيم من محمد صلى الله عليه وسلم. لما كانت الدنيا كما هي الآن في الحضارة والمدنية لو لم يكن محمد صلى الله عليه وسلم، فإن محمدا صلى الله عليه وسلم قد أحسن إلى الإنسانية كلها، إلى العالم البشري كله، العربي والعجمي، الآسيوي والغربي، الأفريقي والأسترالي، إلى العالم الإنساني أجمع. فضل محمد صلى الله عليه وسلم أعم وأشمل. كيف كانت الأمة العربية قبل الإسلام؟ انظر إليه، انظر إليه. لو أنت ترى العالم العربي اليوم بمفاخره وفضائله وقواته وثرواته، فلا تعد لحظة واحدة، لا تعد ذرة واحدة، لا تعد حبة خردل أمام ما كان عليه بفضل الإسلام. إذا كانت الدول العربية، يقول المصنف بكل جلال، إذا كانت الأمة العربية وإذا كانت الدول العربية تريد أن تستقل عن الإسلام استقلالا تاما وتصبح دولا عربية جاهلية، فعليه أن ترجع، فعليه أن يرد على محمد صلى الله عليه وسلم نعمته التي أنعم بها على هذه الأمة حتى ظهرت على مسرح التاريخ. وإلا لم تكن الدول العربية والعالم العربي على وجود، على إحساس للأمم، وعلى شعور وعلى مشاعر الأمم الأخرى. عد يا أيها العالم العربي إلى الجاهلية، حيث كان الظلم الروماني، حيث كان اضطهاد فارسي. كيف كانت سوريا؟ كيف كانت مصر؟ كيف كانت العراق؟ كيف كانت هذه الدول التي كانت تحت استعمار الإمبراطورية الرومية والإمبراطورية الفارسية؟ كيف كانت الأمة العربية؟ كيف كانت هذه الدول العربية حتى أخرج محمد صلى الله عليه وسلم هذه البلدان من حضيض الظل والنكبة والتعاسة والشقاوة إلى رحبات الإسلام، إلى رحابة الإسلام، إلى رحابة النور وسعة الفضل وسعة الحرية، سعة الدنيا وسعة الآخرة. فإن هذا التاريخ المجيد وهذه الحضارة الزاهية وهذا الأدب الزاخر وهذه الدول العربية ليست إلا حسنة من حسنات محمد عليه الصلاة والسلام. أيها العالم العربي، لا وجود لك، لا مكان لك، لا موقع لك، لا حظ لك إلا بالانضمام إلى موكب الإسلام والاعتقاد بأن روحك محمد العربي صلى الله عليه وسلم. نهيه وجود حدود ثغور سي أسكا محمد عربي سه عالم عربي. لا وجود للعالم العربي بحدوده وثغوره، إنما العالم العربي إذا كان له وجود فإنما هو منوط بمحمد العربي صلى الله عليه وسلم. هذا البيت الذي يبين حقيقة الحقائق وواقع التاريخ الذي لا يجحد ولا ينكر. إذا أنت تعرف التاريخ، إذا أنت تقرأ وتطالع التاريخ ما قبل بعثة محمد صلى الله عليه وسلم للعالم العربي، وانظر
إلى العالم العربي بعد بعثة محمد صلى الله عليه وسلم، واقرأ تاريخ المسلمين بعد الإسلام إلى يومنا هذا، الوجود الوجود، المكان المكان، العظمة العظمة، المنزلة المنزلة للعالم العربي لم تكن ولا تكون إلا بفضل الإسلام، وإلا لا وجود لها، لا مكان لها، لا عناية للأمم بها، فإنها لم تكن إلا حسنة من حسنات محمد صلى الله عليه وسلم. بعد ذلك، بعد هذا الاعتقاد الصحيح، لابد من تصحيح هذا الاعتقاد، لابد من إصلاح هذه الفكرة التي اعوجت وزاغت في الدول العربية، والعودة إلى هذه النظرية بل العقيدة إن روح العالم العربي محمد صلى الله عليه وسلم لا غيره، لا أمريكا ولا أوروبا ولا أستراليا ولا فرنسا ولا ألمانيا ولا فلان وفلان، لا نيوتن ولا نابلتون ولا فلان وفلان من العباقرة الذين ظهروا في العالم الأوروبي ونيطت الحضارة الأوروبية والعلوم الأوروبية بها. ليس للعالم العربي أي صلة بها. إذا أرادت أن تتصل بها صلة فعليها أن تنبذ لباثه، أن تنبذ ثوبه الذي فصل له من محمد صلى الله عليه وسلم حتى ظهر بهذا المنظر الخلاب الباهر. الإيمان هو قوة العالم العربي. محمد صلى الله عليه وسلم إذا كان روح العالم العربي، فإن الإيمان هو قوة العالم العربي. إذا كان الإيمان إيمانا صحيحا راسخا في العرب، كانوا ناجحين، كانوا مفلحين، كانوا فاتحين، كانوا غزاة متفوقين. لا يمكن لأمة من الأمم في العالم البشري كله أن تغلب على هذه الأمة العربية، لأن الإيمان كان دافعا محركا محفزا لهذه الأمة إلى البطولة والشجاعة والاستهانة بالحياة والاستماتة في سبيل الحق. بهذه الروح، بهذه القوة المعنوية، إذا كانت الأمة العربية تحارب الأمم كلها فكانت تفوق، كانت تغزو وتنجح، كانت تتقدم وتحكم، وكانت لها الفضل العظيم، كان لها الفضل العظيم في الغلبة على الإمبراطورية الفارسية والإمبراطورية الرومية. بفضل الإسلام انتصروا على القوات الكبرى، لأن القوة المعنوية كانت موجودة فيهم. ولا يمكن للعالم العربي اليوم أن يحارب العالم الأوروبي أو يحارب العالم الصهيوني بالصليبي الذي ظهر بصوب قشيب، والذي ظهر بلباس جديد، والذي ظهر بنعرات جديدة، والذي أتى بقض وقضيض وحد وحديد وخيله ورجله. لا يمكن للعالم العربي أن يحاربها ويغلب عليها وينتصر عليها إلا بما انتصر به سلفهم في التاريخ السابق. وهذا كان فقط بالمعنويات، بالانتماء إلى الإسلام انتماء روحيا قويا صحيحا، بالتوق إلى الجنة والشوق إلى الشهادة، الحنين إلى الشهادة، الاستهانة بزخارف الدنيا، التغلب على الشهوات والمطامح الدنيوية. فإذا كانت الأمة العربية تنتهض من جديد لتستقبل الموت بثغر باسم، وتتهافت على الموت تهافت الفراش على النور، فإن المجد الأصيل المؤثل سوف يعود للأمة العربية، وإلا لا ولا 100 مرة. الآن نأتي إلى ما يمكن به إيجاد القوة الحقيقية في العالم العربي.
تضحية شباب العرب قنطرة إلى سعادة البشرية. لما بعث محمد صلى الله عليه وسلم في العالم العربي فإنه جمع حوله فئة مؤمنة صادقة مستميتة في سبيل الحق متفانية في دين الله سبحانه وتعالى، وكانت تقدم كل غال ونفيس وكل ممتلكات في الذب عن رسول الله وتبليغ رسالة الله إلى الإنسانية وخدمة البشرية والإنسانية كلها. وبلغت رسالة الإسلام أيما تبليغ، أدت رسالة الحق أيما أداء. وهؤلاء الصحابة، هذه الجماعة التي كانت حول محمد صلى الله عليه وسلم، الجماعة التي كانت تقدم كل ما عندها لله ولرسول الله صلى الله عليه وسلم، قدمت الأرواح والنفوس والأموال، البيوت، الوطن، تضحيات لا تتصور فوقها تضحيات من الوطن والمال والتجارة والمعاش والعيش الرغد والعيش الهنيء، العائلة، الأسرة، الصلات، الصداقة، البيت، الوطن، كل شيء ضحوا به في سبيل الله سبحانه وتعالى. فكان الناس يقولون لهؤلاء ماذا أصابهم؟ هل أصابهم الجنون؟ الرجل الذي كان له مثل يقلد به في الشباب العرب بدأ يضحي بكل ما عنده حتى يجاهد ويستشهد في سبيل الله وليس عنده ما يغطى به رأسه ورجله معا. مصعب بن عمير. خذ أمثلة لأمثال هؤلاء الصحابة الكرام رضوان الله عليهم أجمعين الذين شقوا في الدنيا، يعني في مظاهر الدنيا، حتى نعمت الأمم كلها. لو لم يكن شقاء هذه الفئة وهذه الثلة والكتلة البشرية الصغيرة لم تكن سعادة كل الإنسانية ولم تكن سعادة كل الأمم والأقوام. لما بعث محمد صلى الله عليه وسلم كانت الأمم المتحضرة من الأمم الفارسية والرومية وغيرهما لا تستطيع أن تقدم التضحيات، وبدون التضحيات لا نجاح للدعوات والرسالات. اكتبوا مني هذه الجملة: بدون التضحيات والتفاني لا نجاح للرسالات والدعوات. أي دعوة، أي حركة، أي جماعة، أي منظمة إذا لم تضحي في سبيلها، في سبيل رسالتها، في سبيل اعتقاداتها، لا يمكن النجاح لها في المستقبل. إن أشد الناس بلاء الأنبياء ثم الأمثل فالأمثل. الجهاد في سبيل الله، التفاني في سبيل الحق، إيثار الآخرة على الدنيا، هذه هي أصول وركائز قوية في نفوس الصحابة رضوان الله عليهم أجمعين، وإنها تشكلت ووجدت بفضل تربية النبي صلى الله عليه وسلم. لما قدمت قريش أمام النبي صلى الله عليه وسلم للمفاوضة عرضات مختلفة مما فيها الرياسة والزعامة والقيادة والسياسة والمال والغنى والثروة الهائلة، كان جواب النبي صلى الله عليه وسلم مشيرا إلى قبول التضحيات في سبيل ترسيخ الحق وفي إبلاغ وتبليغ وإيصال رسالة الحق على حساب النفوس، على حساب الأموال، على حساب الوطن، على حساب الجماعة كلها من التضحيات والتفاني. لكن الحق لا يقوم إلا على هذه الفكرة الركيزة. يا عمي والله لو وضعوا الشمس في يميني
والقمر في يساري، على أن أترك هذا الأمر حتى يظهره الله، على أن أترك هذا الأمر حتى يظهره الله أو أهلك فيه ما تركته. هذه الفكرة التي كانت وراء هذه التضحيات التي نشاهدها من النبي صلى الله عليه وسلم والصحابة الكرام رضوان الله عليهم أجمعين. أنت ترى النبي صلى الله عليه وسلم كيف كان يقدم نموذجا أمثل وأروع وأسمى للتضحية في سبيل الله، وإنه كان على قمة عليا، بل إنه كان على درجة أعلى في التضحية في سبيل الله من بين جماعته. إنه إذا كان يدعو إلى عمل فإنه يكون أقدم إليه من غيره، إنه كان يدعو إلى تضحية فهو أولى بها وأقدم بها، وإذا كان يدعو إلى خير وهناء فإنه في آخر الصف من هذا مثل وهذا النموذج لمحمد صلى الله عليه وسلم. إذا كان النبي صلى الله عليه وسلم يريد أن يحرم شيئا فإنه بدأ بعشيرته وأهل بيته، وإذا سن حقا وبابا أو فتح بابا لمنفعة قدم الآخرين، وربما حرمه على عشيرته الأقربين. هذا مثال النبي صلى الله عليه وسلم. خذ مثالا لابنته سيدتنا فاطمة الزهراء رضي الله تعالى عنها، لما جاءت إلى النبي صلى الله عليه وسلم وهي تشتكي الوجع في يديه بسبب العمل الكثير، وأرادت أن تأخذ رقيقا للخدمة في البيت، فالنبي صلى الله عليه وسلم كان يقسم هؤلاء الأرقاء وهؤلاء العبيد والإماء لكل الناس الذين يستحقون من أصحاب الضرورات والحاجات، وكان منهم على وجه أولى سيدتنا فاطمة الزهراء رضي الله عنها، لكن النبي صلى الله عليه وسلم يحرمها ويعطي للآخرين. لماذا كان يفعل ذلك؟ ليقدم نموذجا حيا للتضحية الحقيقية الواقعية العملية، لا النظرية ولا الفكرية فقط. ولما كان النبي صلى الله عليه وسلم يعيش على شظف العيش، فإن نساءه وأزواجه عليهن الصلاة والسلام أردنا أن يعشن بشيء من الهناء، بشيء من المعاش الهنيء. فماذا جاء الخطاب من الله سبحانه وتعالى؟ يا أيها النبي قل لأزواجك إن كنتن تردن الحياة الدنيا وزينتها فتعالين أمتعكن وأسرحكن سراحا جميلا، وإن كنتن تردن الله ورسوله والدار الآخرة فإن الله أعد للمحسنات منكن أجرا عظيما. لما آمن الصحابة بمحمد صلى الله عليه وسلم من أهل مكة، ولما أسلمت المدينة المنورة، ولما هاجر المهاجرون إلى المدينة المنورة عند الأنصار، لقد وقع خلل كبير باقتصادهم، باقتصاد المهاجرين واقتصاد الأنصار وبثمار المدينة المنورة. البساتين، الحقول، الزروع تأثرت تأثرا سيئا سلبيا بسبب هذه الهجرة لهؤلاء المهاجرين، وهذا الثقل الذي وقع على المدينة المنورة، لكنهم تحملوا بكل صبر وصمود وهمة وشجاعة. ومع ذلك بسبب تواصل واستمرار الحروب مع قريش ومع آل نجد مع كل جزيرة العرب، لقد وقع الأثر السلبي على اقتصاد المدينة المنورة ومنبع الاقتصاد الزراعة. فالزروع والحقول والبساتين وقل ثمارها بسبب الحروب المتواصلة في هذه الدول، حتى بدأ الناس يتفكرون عنها في بعض الأيام التي كانت فيها الهدنة. فماذا جاء الخطاب من الله سبحانه وتعالى؟ وأنفقوا في سبيل الله ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة. إلقاء النفوس في التهلكة أو إلقاء النفوس إلى التهلكة
لم يكن في الزراعة والإنتاج، بل إن بقلة الإنتاج، بل إنه كان في الاهتمام بالمعاش وترك الجهاد في سبيل الله. هذه الأمة التي نيطت سعادة البشرية كلها وتوقفت عليها، لما كانوا يقدمون من التضحية والإيثار في سبيل الله. إلا تفعلوه تكن فتنة في الأرض وفساد كبير. لو لم تكن هذه الأمة العربية فعلت ما فعلت مع محمد صلى الله عليه وسلم من التضحيات والإيثار، لما كانت الدنيا كما نراها، ولما كانت سعادة البشرية بعدها قرونا متطاولة حتى نحظى بها إلى يومنا هذا. الآن يقول المصنف: انتبهوا واسمعوا. العالم الإنساني اليوم واقف على نفس مفترق الطرق الذي كان عليه في القرن السادس. في هذا الوقت تقدمت الصحابة رضوان الله عليهم أجمعين مع النبي محمد صلى الله عليه وسلم، وتفادت بكل ما عندها، وضحت كل غال ونفيس وممتلكات في سبيل الحق حتى سعدت البشرية. فاليوم استدار الزمان كهيئته يوم بعث الرسول صلى الله عليه وسلم. مرة ثانية وقع الحال كما كان سابقا، إما أن يتقدم العرب، الأمة العربية، الشعب العربي إلى الميدان، لكن بالتضحيات ومغامرة الحياة والتفاني في سبيل الحق وتقديم كل غال ونفيس في سبيل الله، حتى ينهض العالم الإنساني كله من الدمار ومن الهلاك ومن المصائب، وتتبدل الأرض غير الأرض. أو خيار ثاني، يبقى العرب على ما كانوا عليه اليوم من الإقبال التام على الحياة الدنيوية والنهامة والجشع والشره بزخارف الدنيا، ولكن يبقى العالم بعد ذلك في هذه المهلكة وفي هذا المستنقع الذي يتردى فيه منذ قرون طويلة. لا يمكن سعادة البشرية إذا كانت الأمة العربية على هذه الحالة تتسكع في الظلمات وتقبل على نهامة الدنيا، وشباب الأمة العربية يتوغلون في ملذات الدنيا وفي الترف والبذخ من الحياة، الترف والبذخ من الحياة الدنيوية. ولقد كان امرؤ القيس أحسن مقالا فيما يعبر عن نفسيته لا نراها في الأمة العربية اليوم حتى بعد أن كانوا مسلمين. قال امرؤ القيس: ولو أنني أسعى لأدنى معيشة كفاني ولم أطلب قليلا من المال، ولكنما أسعى لمجد مؤثل، وقد يدرك المجد المؤثل أمثالي. فالعالم العربي إذا كان يقدم الشباب فيه التضحيات، فتصبح التضحيات قنطرة للسعادة البشرية كلها. الأرض لفي حاجة إلى سماد، وسماد أرض البشرية الشهوات والمطامع التي تترك وتنبذ وتلقى على الأرض من قبل الأمة العربية حتى تنبت الأشجار اليانعة والأشجار العظيمة. إنه لثمن قليل لسلعة غالية جدا. والأمر الثاني الذي يجب الاعتناء به للأمة العربية الاهتمام بالفروسية والحياة العسكرية. أنتم تعلمون أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يدعو إلى
التضحيات بالجسم وإلى الرياضة البدنية العسكرية الحربية وإلى التدريب المستمر الدائم للحروب وللعسكر. وكان الصحابة رضوان الله عليهم أجمعين متميزين في هذا الأمر. وكان سيدنا عمر بن الخطاب رضي الله عنه يكتب رسالة إلى بعض العمال الذين ذهبوا إلى العجم: إياكم والتنعم وزي العجم، لأنهم يتأثرون بالأمة العجمية، وعليكم بالشمس فإنها حمام العرب، وتمعددوا واخشوشنوا واخشوشبوا واخلولقوا، وأعطوا الركب أسنتها، وانزوا نزوا، وارموا الأغراض. كان سيدنا عمر بن الخطاب رضي الله عنه يعلم الشباب العرب الذين يذهبون إلى البلدان العجمية بأن يبقوا على عروبتهم وعلى فروسيتهم وعلى رياضتهم العسكرية. والنبي صلى الله عليه وسلم كان يقول: ارموا بني إسماعيل إن أباكم كان راميا. فالمهم لرجال التعليم والتربية في العالم العربي أن يربوا الشباب العرب على الفروسية والجهاد والحياة العسكرية والرياضة الحربية، وعلى البساطة في المعيشة، لا يكون عندهم ترف وبذخ، ولا يكون عندهم الإسراف والتبذير في الأكل والشرب وفي الحياة، بل يكون الصبر على المكروه والصبر على المشاق. هذه هي خصائص الأمة العربية، لكنها لم تبقى اليوم، بل بقي اليوم ما يبعث على التخنث والعجز في الأمة العربية. على العلماء والدعاة والمربين والقادة أن يواجهوا هذه الأزمة النفسية الشديدة، المرض الهالك المهلك العضال في الأمة العربية من التخنث والعجز والعزوف والبعد، التجنب عن الحياة الفروسية والجهاد وتحمل المشاق والصبر على المكروه. أين ترى هذا بعد الذهب الأسود، بعد الثروة الهائلة في البلدان الخليجية وفي البلدان العربية؟ كيف ترى الأوضاع؟ أين الحياة بالفروسية؟ أين الحياة العسكرية؟ أين الجهاد؟ أين الصبر؟ أين المصابرة؟ أين تحمل المشاق ومواجهة الشدائد والمتاعب؟ أين هذه الخصائص بقيت في الأمة العربية؟ وكذلك يجب على الدعاة والقادة أن يواجهوا الأمور التي تلهم والتي توحي الخصائص أو المزايا من الخلاعة والإباحية والرذالة والشناعة، أو الأمور التي توجد الخلل في نفوس الأمة العربية من طريق الصحافة العربية الماجنة والأدب الخليع الملحد. لا بد من مقاومة هذا التيار العنيف الأدبي والفكري والنظري. ويجب أن يوجد القادة في الأمة العربية الشعور بأن محمدا صلى الله عليه وسلم هو روح العالم الإسلامي، ولا يمكن صلاح العالم العربي إلا بالعودة إلى محمد صلى الله عليه وسلم، وإلا لكانت عاقبة الدول العربية عاقبة اليونان والرومان والفرس لا سواها. إن أوروبا لفي طريقها اليوم إلى هذه العاقبة، والدول العربية أيضا سوف تتوخى هذه العاقبة التي سوف نشاهدها عما قريب لأوروبا كلها، ونحن نراها ونشاهدها اليوم في وقتنا هذا. وكذلك يجب محاربة التبذير والفرق الهائل بين الغني والصعلوك. كذلك ترى في الدول العربية الراقية، المدن العواصم المتحضرة، ترى في جانب وفي طرف البذخ والترف في المعاش والعيش الغالي والعيش المسرف الذي فيه تبذير والذي فيه إسراف بسبب تأثر الحضارة الغربية ولأسباب أخرى. ترى الاعتداد الزائد بالكماليات وفضول الحياة، كم يصرف في وجبة واحدة؟
عند طرف. ترى في الأمة العربية في العواصم والحواضر الكبرى إذا أنت تزورها وتشاهدها، ترى في المطاعم، ترى في المقاهي، في الفنادق، في البيوت، في المحافل، في المواسم، في الأعياد، كم التبذير والإسراف الهائل جدا لوجبة واحدة. ثم كم يكون ضياع المال، ضياع الطعام، ضياع الشراب، هذا في الطرف. وكذلك في نفس الوقت ترى أمة هالكة بالجوع، أمة لا تجد لقمة تسد رمقه، لا تجد طعاما يقيم صلبه. هذا أيضا موجود. ترى نساء في أحوال تافهة، وترى أطفالا لا يجدون طعاما يشبعهم، وشيوخا لا يجدون دواء يداويهم ويعالج أمراضهم. هنا في طرف تخمة والجوع، تخمة وجوع كلاهما يجتمعان في وقت واحد. وبعد ذلك يقول المصنف: ينبغي التخلص من أنواع الأثرة. أنا سوف أتكلم عن هذا العنوان بالتلخيص ونختم عليه إن شاء الله في درسنا هذا لليوم. التخلص من أنواع الأثرة. كان في قديم الزمان كما كنا نرى في العهد الجاهلي وحتى في عهد الملوك الذين جاءوا بعد القيادة الرشيدة للأمة الإسلامية من قبل الصحابة رضوان الله عليهم أجمعين، والذين جاءوا بعدهم هم أيضا كانوا على هذه الحالة، بأن الحياة كانت تدور حول فرد واحد وهو الملك، أو حول أسرة واحدة أو فئة قليلة من الشعب، وهي فئة متملقة عند الملوك من الأمراء والوزراء وأتباعهم وأذيالهم. وكل العلوم والآداب والشعر والأبيات والفنون تدور حول ثناء ومدح هذه الفئة وهذه الكتلة وهذه الجماعة القليلة، أو هذا الفرد الواحد إذا كان ملكا مستبدا جائرا ظالما. والأمة الأخرى الشعب كله يتجرع مرارة الجوع ومرارة الفقر والتعاسة والشقاوة، تعيش عيش الصعاليك. وأنت ترى في قصص ألف ليلة وليلة وفي كتاب الأغاني تصويرا للملوكية الجائرة المستبدة البشعة الرذيلة التي كانت فيها رفاهية زائدة فائقة لطبقة حاكمة، وتعاسة شقاوة نكبة للشعب العام الكثير. جاء محمد صلى الله عليه وسلم بهدم هذه الفكرة وللقضاء على هذه النظرية الملوكية المستبدة الظالمة التي كانت توجد في الفارسية وفي الرومية. ولكن وقع في بعض العهود الإسلامية أيضا نفس الحالة، بأن يكون تعاسة وشقاوة، جوع وفقر لعامة الشعب، ورفاهية وخيرية وإسراف وتبذير لطبقة حاكمة. إنه وضع شاذ لا ينبغي أن يبقى يوما، فضلا عن أن يبقى أعواما. وبهذه الكلمة في الحقيقة يشير المصنف إلى الأحوال الراهنة للدول العربية. إنه يشير إشارة خفية إلى هذه النقطة، بأن الوضع الحالي للدول العربية اليوم على نفس الحالة التي كانت حالة قيصرية وكسروية. كانت الملوك مستبدين ظالمين مضطهدين يمتصون دماء الشعب
ولا يعطونهم إلا ما يقيم صلبهم ويزيدهم على عملهم. لا محل في الإسلام لأي نوع من أنواع الأثرة، سواء كانت الأثرة الفردية أو الأثرة العائلية. فإن في أوروبا أنت ترى الأثرة التي تكون في أثرة للطبقة الحاكمة على الشعب كله المضطهد المنكوب المظلوم. ترى في أوروبا الأثرة المنظمة، كما ترى في روسيا أيضا الأثرة المنظمة، سواء كان الوضع الرأسمالي أو الوضع الشيوعي. كانت الأثرة للطبقة أو لمنظمة واحدة. خذ مثالا لبلادنا الهند اليوم، كيف ترى تقلب الأحوال؟ تسعد طبقة وتزيد سعادة ورفاهية وثروة، وتشقى أمة عامة وشعب عام للدولة. فهذه الأثرة غير طبيعية في الأمة العربية. يجب على المسلمين أن يتخلصوا من هذه النفسية ويخلصوا أنفسهم من هذه الأثرة الشنيعة الرذيلة، ويقطعوا صلتهم منها قبل أن يغرقوا ويفنوا ويبيتوا، لأن الهلاك قريب والمصيبة على رؤوسهم. إذا خلصوا أنفسهم من هذه المهلكة فالنجاة لهم، وإلا سوف يخرون في هوة الهلاك والدمار والفناء ويغرقون فيها والعياذ بالله. لقد وصلنا إلى العنوان إيجاد الوعي في الأمة، وسوف نأخذ ما بقي من هذا الفصل في الدرس القادم إن شاء الله، ونكمل الكتاب ونختمه بتوفيق الله سبحانه وتعالى. جزاكم الله خيرا وبارك الله فيكم.